أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي.
يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.